السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدينا المتابعين، أهلا وسهلا بكم. وبكم معنا في فيديو جديد. المنتخب الوطني المغربي لأقل من 20 سنة يخلق المفاجأة في كأس العالم للشيلي، فهو كيوصل إلى النصف النهائي، فهو غيلاقي المنتخب الفرنسي من بعد ما ربح الولايات المتحدة في الدور الربع، وكذلك في الدور الثمن فهو كان قصى المنتخب الكوري الجنوبي. فهاد المباراة غتكون مساء يوم الأربعاء على الساعة 9 مساء بالتوقيت المغربي الجزائري التونسي، الساعة 11 بالتوقيت السعودية ومصر. بالنسبة للإخوان اللي بغى يشاهد هذه المباراة هذه، فهي غتكون منقولة مجانا على قمر نيسات على قناة beIN Sport HD. هذه القناة فهي مفتوحة على قمر نيسات، التردد ديالها فهو هذا كما كتشاهدوا معايا في الصورة. كذلك المباراة غتكون منقولة مجانا على قناة الرياضية TNT. فقط خص يكون عندك جهاز رقمي TNT او التلفاز ديالك كتكون كدعم TNT، ودير l'entrée وتنزل القنوات المغربية بنظام TNT، او غتنتقل الى القمر بدر 26 شرق، لان كاينين القنوات تما كاين المغربية بنظام TNT. خص يكون غير جهاز récepteur ديالك كيدعم ال multistream، وتنزل هاد التردد هذا اللي كتشاهد معايا في الصورة وغيتنزلوا معاك القنوات. اصدقائي، فرجه ممتعة للجميع.